إن المذن ثين المذين نسوير ويسموسن المذمنزو الزول أنسو في سون غار تمسيرين نعيونا غربيز ليكول المذن وسا تاغوري تيكزين نضريس الزوال أنادي غفتين هنا تاغوري تيكزين نضريس أنوالي أضريس أين المذن غير ثماوث غارو الزوال ثوغنا ذو غفالو نوضريس مقلت مليح غارو الزوال ثوغنا ثرم دياس الدهنون غار منه إيقوران أضريس نا أنسيد نكس أضريساكي أغفالو نوضريس أن غير ثماوث غار وين إديزين وضريس ذا شو دي تزيني وضريس أزوال أغفالو ثوغنا ذا شو إتسوالي ذك ثوغنا نوضريس ذا شو أزوال نوضريسا أنواع إذا غفالو نوضريس سنت ثاوري نوضريس تواليغ ديك ثوغنا نوضريسا إلمزيان يسمارا يرصاد ديك تلمست نوفريث أزول نوضريس أنا ذي غفتين هنان أغفالو نوضريس ذا ذليستي مشوها القفايل ديك مارياريس كواسنا 1913 دوز كواسنا 1914 ومناذيا ومسناو ألمانيا ليون فروبينيوس وسنغفو شارع دي مسلايو ضريس دا شو غارا ديال سو ضريسها غاف منهم غارا دي مسلاي الحسب نتموغلي أهي تضريسا غاغ دياليس غاف واميك لان تيديرني المزيان فافاس أكو دي مزدغ نتا دارتيس أي تاغدي مسلاي غافتين هنان إيا عرقن ديك تزقيا دغا يروح يلمزي غاتيدي ناديا أنادي غافتين هنان ثورين المدينتين المدين أدغر غاضريس كون تبعثد سموز كثير أما شاهو رباتي سلهو أتي غزيف أنشتنو سارو زيكني ديك يوث نتا دارتي ديزكانا كيني إلا بركان يتسيدير يون ورقاز غور سميس يعر ماشي ذكرا يخدم ألا ديك تخناناسين المزيان وين يزديوي ربي ذك وفريديس أسي الصروثي مصحصال أسي يخدم الدرع باباس يعيد يشتين الغاشية وري زريان دا شو غاري يخدم أكنا ديار فو الهموم نيا نميس سيفيريد يون واس باباث يرزا غار تمغارت الزمنيث يولسس غفليس تفرثي وغفليك أتا غاري فاسني كسان زقومي وليك نكارا ديار نميك سيفيريد ياستنا ثمغارت روح هكين أرمي ديون واس تموقرد الزمنيث إلى مزيان دقو فريديس أنقارويا يوغات يجا تعدي يكزماز دا فريد ذغات الناياس باركاك الزوخ لاشي تحسب ضيمانيك يعني تفضي زمكم الزوخ ناهي ثوطين هنا المال المرجان توحيث يسعني مولان نكورسي ليخ يلمزي النحشام يوزل ساخا من ناسي باباس هكي داوين ذاين يزمخت ذي الرايو أضروح غادي نيا غير ثمورتي بعدين أدنى ذي غفتين هنا الموال المرجان توحيث يسعني مولان أتاغاخ
باباس ميسلا يومر ماشي ذكرى يهيا يزدعوين يوصاث ما تريض تمليلض تين تبغيض خدم الخير عوني مغفان ويدور نزمير سلد سين وسان تيكليا يلمزين يفاد ذك فريديس تفورقان يوطفن داخل ينغاثن الشار اللوزان ميدوالانين المزيان الزيناز تحلنت عاونا غيوض ما ربي او ياض شرانج المزيان يروح غار يوث التمدين تيقربن غار وادي النيا يغطش كارت التمزين يسماريت الزيت نتفورقيا يوطفن أمرن ماشي ذكرى ذا يكردو غلانسن يسنمر ينمزيان ينايس داوز غنتو الخيري ما إلا يولد واسي ذكارة تحوج ثلالت النخ ذكر كان تشكاث ذا غار ثمست أكي نوضان داث ضوض ثلاث يلمزيان يسرح الساسا يا مكيت نوام أدي وزواس إذ قال كون يحوج كون ويا الطفل يرتش كيف ذق الجيف يكبر فريديس غاس كثنو غورن أفريديس سادي عويقن يلمزيان وري فري طفل ديك وامان الزغار يتساكي ثوايض تيزكي تتساكي ثايض يلمزيان يثدو ألمي يوض غارو خاملتين هينان يستفطف يلي يزدرا فاس تاكورث يستقسى يلمزيان ذا شو ثيدي يشقان أنقارويا يا رياس روح غتسكتا دارتي بعد قصدك كيد أكيد يتفقد يلي كتاغاغ يلي مبلاش كتصلاف أما تيد من والا أتي المزيتي ديوفرار نقارتي زياس توكياس تحريش يتفيق ولا غين ذا مارا ثكاث وذ ميسي تنفرد الشباحة غد السار أيا ناذ نتاث كان يسعير ترى ماذا غا ستيدتيك تبغيض تمطوثيك ترى ماذا غا ستيدتيك تبغيض تمطوثيك علي غار تعريش تتفض السينية قنطار مطمزين السينية ردن خلطان غورك سيان غار تفرارا غاكنا تفرنض تيمزين إما نسنت إردن إما نسن يلمزيان ميولي غار تعريشت يعوق مكاري يخدم يزرى ذو الزغين غادي يسيوض ذي يفرني ردن غف تمزين يسنو زقن يارتي وخمم شويت كان هكا يمكثا تشكاف ثنيا يجري صغار تمس ثانثا اثنا يجفان دي وطفن دا يمن ثقيوث ساعات فرن نيردن إيمانسن تمزين إيمانسن أزكانيا ميزرا بابا سنتين هنا نيردن تمزين توافرنن يطف ذك وواليس يفكي سيلي سي المزيان يوغي تيان تمغرا درن ديك ثمار التلويث تما شهوتي وتفرا معقد الثركا ثورا ين المدن مثغار مضاريس سلت ثغوري نضاريس نفذا كان أضريسا يساعد غفي المزي اللان ذا فغاضير غير ثقاري يغل ذبابن الخير المزي ينوذ غفتين هنان يغيت هذا نيغ أضريس ذا شو تنفالي السيف ذا أضريسا أضريسا يفدا ستنفاليث أما شهو ربات يسلو أتيغزيف أنشت نسارو من المية إثضرات ديانت إديولس نغير دي حكا أضريسا تضرات ديانت نضريسا زيك النية
أندا غي تضرات ديانتي ديولس وضريسا. تضرات ديانتي ديولس وضريسا ديك يوث نتا الدارت إديز كان كيني إلا بركان. ذا شو إكشغفن بابا سنيل مزيان. بابا سنين مزيان إشغفي ثميس يخدم ألا ديك تخناناسين. أشو غير يقروحو بابات غار تمغار تزمنيث. يروحو بابات غار تمغار تزمنيث أكن هذا زدفاف تفراث إميس يعران. ميت ثملال تمغارت إلى مزيان صعو ياريث ذا شو غيستنى. ميت ثملال تمغارت إلى مزيان صعو ياريث ثناياس بركاك الزوغ لاش تحسب ضيمانيك يعني تفضي زنق الزوغ نغاهي ثوض تيني هنا المال المرجان تا وحيث يساعدني مولان نكورس ليخ. ذا شو يفايل المزيد الكوفريديس مي يروح الدينا ذي غفتين هينان. يفايل المزيد الكوفريديس مي يروح الدينا ذي غفتين هينان ثفورقان يوطفن داخل ينغاثن الشر اللوزان. ذا شو يخدم يلمزيان أكن أذي يعاون يوطفن اللوزان. يلمزيان أكن أذي يعاون يوطفن اللوزان يروح غار يوثن تمدين تقاربن غار وذيك النية يغطى الشكار تمزين يسماري تزاثن تفورقيا يخدم اسن الخير. ذا شو ذا الشرط أزدي في كذا ستيني هناني يلمزي كنا تسياخ. الشرط يزدي في كام بابا سنتيني هناني يلمزي كنا تسياخ ذا فران التمزين ديال ذني خلطان. أنواع إيدي عاونني نمزيان ذو فران نيردن تمزيني خلطان. ذي الطفال يعاونني نمزيان ذو فران نيردن تمزيني خلطان. يسقسيين غف تكزين وضريس. أستقسي أمنزو أشحال يودام يلان ذو ضريسا. تيريريث ذو ضريسا لان سموس نيودام أرجاز إلمزيا ناميس ثمار تزمنيث يوطفن باباس نتينينان أيوز. أسقسي ويسين ذا شوثن يوذا من وضريسا. تيريريث يوذا من وضريسا خلطان أوكوز دي مدانين يون دا غارسيو يوطفني دي غارسيون. أسقسي ويسكراض ذا شوث وانا ونوضريسا أي غار. أنا ونوضريسا أنا ونوضريس تاما شاهوت أشكوت في داست نفاليث أما شاهو. أستقسي ويس سموس أشوغار إدعاونن يوطفني نمزيان دو فران التمزين ديردن. تيريريث عاونن يوطفني نمزي دو فران التمزين ديردن أشكو فغانا سرن الخير أسني يخدمي المزيان. أسقسي ويسا ذا شو تثمسيرت إد تلمذم ديك ثماشاهوتا. تيريريث ثمسيرت إد لمذاغ سك ثماشاهوتا وين يخدم الخير آثياث. المزيان يعاوني والطفن غير ثقارة
يوطفن رانا الخير إلى نمزيان المراهات ودي حنينا راه ولني نمزيان أذي عيون نغد ياويا هذا الشيء تشني وطفني قلان اللوزن ثيلي وتتعاوننا نوثني ديغن مزدينا بفستين هنا أتفرنض تمزين إيمان سنت إردن إيمان سن المن قويا يغد قويا أنخدم إقلهان ناغ الخير إمذانن يغرسيون إوغاما ذوين كل نظن أشكو ذا الخير كان راه نخدم أرانا فاين المذن أثين المذين كون متيا إن المدن المدينة إلا نيذنا ذي تغرغر ليكول سلامة تكزامكني وثا غضري سكواسا تيمليليث غار ورمو ذي دي الدون عندها ثغرم تجرمت آتي السينم نغت المذم أمضان إن يسر هرتو فاث